السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي أحبائي، في البداية نصلي على حبيبنا محمد. اليوم عملنا لكم خلطة من الأعشاب والزهور البرية. هذه الخلطة لها فوائد عدة. جمعت لكم كل عشبة مع بعض لحتى نشكل فائدة كبيرة، وفينا نستخدم كل عشبة لوحدها. وأنا كتبت لكم تحت كل عشبة فوائدها. فوائدها بشكل عام إنه مجموعة هي الأعشاب تستخدم للتنحيف ونقص الوزن والالتهابات والمغص، التهاب المفاصل والمعدة والصدر والكليب والسعال. أتمنى الكل يشترك بالقناة ويفعل الجرس ويعمل